هدي القرآن ينادينا يغسل أرواحنا يهدينا فنطوف بفلكه نتعلم هدي القرآن. هدي القرآن ينادينا يغسل أرواحنا يهدينا فنطوف بفلكه نتعلم هدي القرآن. آيات القرآن تنادي بحروف أبلغها الهادي خير البشرية علمها هدي القرآن. قرآني يا سر حياتي صدق في الماضي وفي الآتي منهجنا وشريعة حق هدي القرآن. هدي القرآن ينادينا يغسل أرواحنا يهدينا فنطوف بفلكه نتعلم هدي القرآن. أمسكت المصحف أتعلم فوجدت الإعجاز تكلم فبكيت بدمعي أنهارا هدي القرآن. فأنا المشتاق لجماله لبلاغة حرفه وكماله أتلوه وكلي إيمان أتمنى بحفظ إكماله. مكتوب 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 في لوح محفوظ. مكتوب في لوح محفوظ من نال حظا منه يفوز لا يبغي شيئا أو سيعوز إلا القرآن. فلتكتب عني يا ربي أن القرآن هو دربي لن أفقد هديه ما حييت فطريقي